أينما كنتم أهلا وسهلا بكم إلى حلقة جديدة من برنامجكم اتجاهات في هذا العدد ستتطرق إلى مشروع حركة مجتمع السلم للتشاور ومبادرة الأففاس للإجماع الوطني والسياسي، وتطرح الإشكال المتعلق بهل هذين المبادرتين أو المشروعين السياسيين لهما علاقة بالتقرب من السلطة أم هما مشروعين من أجل إيجاد حل للأزمة السياسية. ضيوف أقول هذه الحلقة من اتجاهات مصادق بوغوطايا قيادي بحزب جبهة التحرير الوطني، أهلا وسهلا بكم سيد. أهلا وسهلا. عبد الناصر حمددوش عن حركة مجتمع السلم، أهلا وسهلا بكم سيدي، أنتم القيادي في الحركة. ويحضر معنا أيضا السيد العلاوي بالمخي قيادي في حركة النهضة، أهلا وسهلا بكم سيد. أهلا وسهلا. ويحضر أيضا السيد يوسف حميدي رئيس الحزب الوطني الجزائري، أهلا وسهلا بكم سيدي. أهلا سيدي. نبدأ معكم السيد عبد الناصر حمددوش من حركة مجتمع السلم. حركة مجتمع السلم أطلقت مشروعا حول التشاور مع السلطة، هل هذا المشروع هو للتدارك، خاصة وأن الأففاس نجح في إقناع حزب السلطة حزب الأفلان في الجلوس على طاولة الإجماع الوطني؟ بارك الله فيك. في البداية لابد أن نؤكد أن هذه هو إعلان عن مشاورات واتصالات سياسية وليس مبادرة جديدة وليس مشروعا بديلا عن مشروع المعارضة المتوحدة في هيئة التنسيق والتشاور التي تضم حوالي 30 حزبا معارضا وشخصية وطنية. هذا أولا. ثانيا، الاتصال والتشاور مع كل الفعاليات السياسية هذا سلوك سياسي طبيعي جدا لأي حزب ديمقراطي يحترم قواعد العمل السياسي، وهذا موجود في كل البلدان، وهذا وفاء كذلك لتقاليد عمل سياسي معروف لدى الحركة ولدى العديد من الأحزاب السياسية. والحركة لم تقطع الاتصال مع أي كان، سواء كان في المعارضة أو في السلطة قبل الرئاسية. تعلمون جميعا أنه كانت لدينا مبادرة الإصلاح السياسي، وتم التواصل مع كل مكونات الطبقة السياسية في الموالاة وفي المعارضة وحتى في السلطة وحتى في السلطة الفعلية. تم التواصل، والحركة لا تزال في تواصل مستمر بأشكال وصور مختلفة مع كل الأطراف، وبالتالي هذا سلوك ليس جديدا وليس غريبا وليس سرا وليس أمرا يمكن أن نخاف منه. إخواننا في تنسيقية الحرية والانتقال الديمقراطي متفهمون جدا لهذه الخطوة التي أقدمت عليها الحركة. سيد عبد الناصر لم تكن في اللقاء متوقعة. الذي جمعهم يوم الأحد الماضي، وكذلك في هيئة التنسيق والتشاور يوم الثلاثاء ما قبل البارحة، كانوا كذلك متفهمين لهذه الخطوة، وهي تندرج ضمن الآليات في تحريك الساحة السياسية وعدم الاحتباس في نوادي مغلقة في النقاش السياسي. وهذا يخدم ويدخل ضمن مشروع أرضية مازافرون في الذهاب إلى حل التوافق. سيد عبد الناصر، لماذا تلقت حركة مجتمع السلم بعض اللوم من قبل القيادات في تنسيقية الانتقال الديمقراطي، لأنها هذه الخطوة التي تحدثتم عنها جاءت مفاجئة لبعض القيادات؟ طيب، نحن متفقون على قواعد العمل السياسي المشترك فيما بيننا، وهي هناك نقاط تشاركية نعم لابد من العمل جماعيا مع بعضنا فيها، ولكن نحن متفقون كذلك أن لكل حزب الذمة السياسية والاستقلالية في القرار السياسي وفي البرنامج السياسي الخاص به، وهذا لا يتعارض مع المبادرة المطروحة، ولذلك لا يوجد هناك تناقض. صحيح ممكن قد يلومنا البعض في ذلك، ولكن كما قلت هم متفهمون لهذا الأمر لعدة اعتبارات، وهي سوف عندما نتصل مع كل مكونات الطبقة السياسية بما فيها السلطة سوف نثبت بأن هذه السلطة ليست جادة وغير مسؤولة، وهي التي تغلق باب الحوار، وسوف لن تتفاعل إلا مع المبادرات التي تفصلها. هذا حكم مسبق ونحن نعلمه جميعا. سوف لن تقبل السلطة إلا بالمبادرات التي تفصلها على مقاسها ووفق اشتراطاتها. أنت قلت بمبادرة الأففاس لديه ورقة بيضاء ملأتها حزب جبهة التحرير باشتراطاتها وأعدمت مضمونها. الآن إلى سيد بالمخي العلاوي عن حركة النهضة، أنتم في تنسيقية الانتقال الديمقراطي. أكيد أنكم تلقيتم هذا المشروع يعني في آخر لحظة، وكانت لكم ردة فعل تجاه حركة مجتمع السلم الزملاء في التنسيقية، وأيضا كان لكم موقف ولديكم شروط من أجل إنجاح هذا المشروع الذي تبنته فيما بعد التنسيقية. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولا نوجه لك تحية سي أمين، ثم نحيي إطارات محطتكم يعني الموقرة، ثم نحيي إخواننا المواطنين في ربوع القطر الجزائري، مع التحية الخالصة والصادقة لإخواننا في الجنوب. بعد هذا في الحقيقة
يعني طلعنا في يوم ما على الإعلان على هذا الموضوع اللي خرجت به حركة مجتمع السلم. طبعا مع دروس الماضي ما يعني قال تريث، احنا نتكلم على حركة النهضة، تريثنا وما رديناش الفعل، وقال يا أيها الذين آمنوا جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا. تبينا سي عبد الرزاق، تلاقينا في إطار التنسيقية. سي عبد الرزاق ما هذا؟ أكيد أن إعلاميين القضية أربكت البعض، ما نقولش الجميع، أربكت البعض من داخل التنسيقية. نعم، لا عموما الشعب والرأي العام وحتى أعضاء التنسيقية عبروا على تساؤلاتهم وانشغالاتهم، ولكن بعد السماع المباشر مع السي عبد الرزاق مقري رئيس حركة مجتمع السلم قال أنا راني مع التنسيقية قلبا وقالبا، مع الوثيقة وثيقة مازافران قلبا وقالبا. هذه مشاورات عادية بالنسبة لنا احنا. العقد الذي يجمعنا هو البحث معا وجميعا في إطار نقطتين أساسيتين، ألا وهي البحث عن الحريات ثم الانتقال الديمقراطي. إذن احنا بالنسبة لنا حطينا نقطة ورجعنا للسطر. زاد الكلام هذا تأكد في إطار هيئة المشاورات وهيئة التنسيق، حتى أن هناك من وصف خرجت حركة مجتمع السلم بالانقلاب، يعني صح التعبير، على وثيقة مازافران وعلى قيادات التنسيقية التي كانت تتحالف. يعني هو عندنا احنا تفسيرنا للموضوع هذا. هو القضية تنولت من جانبها الإعلامي فقط. عندنا تفسيراتنا لهذا الموضوع هو بغية التشويش على الطرح الآخر نتاع التنسيقية ونتاع هيئة التشاور والمتابعة، والتشويش أيضا على مبادرة الأفافاس. لا أظن لأن هذا كلام سياسي فقط. أما المبادرة الأخرى هذاك موضوع آخر، هذاك نوصلوا له نتكلم، ما كان حتى مشكل. إذن احنا مطمئنين على المسار العام نتاع التنسيقية ونتاع الهيئة 100%، وما عندناش شك لا في صدق الإخوان تحرك المجتمع السلم ولا في أعضاء التنسيقية. سيد صادق بوقطاية عن حزب جبهة التحرير الوطني، أنتم القيادي، أكيد أنكم وافقتم على مبادرة الأفافاس، والآن تسمعون بمشروع جديد من قبل حركة المجتمع السلم للتشاور مع السلطة. ما هو الموقف المسجل لديكم مبدئيا سيد صادق؟ بسم الله الرحمن الرحيم. احنا كتنظيم سياسي يعتبر التنظيم السياسي الأول في الساحة السياسية بحكم عدد المنتخبين والأغلبية ويكون هناك تشاور فكري يرمي إلى خدمة الوطن وخدمة الدولة الجزائرية، وخاصة في ظل هذه الظروف التي تحيط بالجزائر. وأعتقد مبادرة حركة مجتمع السلم، حركة مجتمع السلم تنظيم سياسي، وحتى في اجتماع مجلس الشورى وبعد تصريح رئيس الحركة قال بأن احنا حزب ولنا الحق أن نقوم باتصالات خارج أرضية مازافران، بالرغم من أننا متمسكون بهذه الأرضية. لكن في الحقيقة هو أحسن طريق هو ترك الحيلة، أحسن حيلة هو ترك الحيلة. إذا لم يكن الإخوان في هيئة التنسيق، وهو رأي لي أنا أقوله، هو لا يوجد تجانس فيما بينهم، هناك أفكار متضاربة، كل واحد يبحث على مبتغاه كتنظيم سياسي، وهذا شيء طبيعي، لأن كل تنظيم سياسي يسعى لكي يلعب دور في الساحة السياسية ويتمدد في الساحة السياسية، وبالتالي تبقى هذه الاتفاقيات أو الاتفاق أو الأرضيات مع مرور الزمن جزء منها كبير يروح في الطريق نتيجة المتغيرات والمستجدات في الساحة السياسية. نحن في الحقيقة حركة مجتمع السلم أو أي تنظيم سياسي في الجزائر، بالرغم أن احنا في حزب جبهة التحرير نقول عندما يكون هناك حوار لابد أن يكون بين الأحزاب السياسية وليس بين الشخصيات المتواجدون في منازلهم أو في صالوناتهم. احنا كتنظيم سياسي نتحاور مع الأحزاب، وكنا دائما نطالب بضرورة فتح الحوار مع كل الأحزاب اللي على مستوى الوطن والتي لها حق ممارسة العمل السياسي،
إذن ليست لنا مانع من أن الحوار. وكان الأمين العام الأخ عمار سعداني منذ البداية قال حزب جبهة التحرير الوطني يمد يده لكل الطبقة السياسية من أجل الحوار والبحث على قواسم مشتركة تؤدي بنا إلى الخروج من كثير من الأوضاع والأخذ بعين الاعتبار الحفاظ على الوحدة الوطنية وسيادة الدولة وسيادة التراب واستقرار المجتمع الجزائري وتفعيل كل الأفكار التي تصب في خدمة الجزائر. مبادرة الأففاس، نحن أول حزب التقى بنا الأففاس، وبرر الأففاس أسباب التي أدت به أن يلتقي بحزب جبهة التحرير الوطني كأول تنظيم سياسي. قال لأن حزب تاريخي، حزب كبير، حزب متواجد في الساحة السياسية، حزب فعال. وتناقشنا في البداية وعاد منذ أسبوع إلى حزب جبهة التحرير والتقينا به بقيادة الأخ الأمين العام عمار سعداني والمكتب السياسي. وقلنا منذ البداية هناك شروط في الحوار السياسي، شروط لا فلان. أولا لا نقاش على شرعية انتخابات رئاسة الجمهورية 17 أبريل 2014. حركة المجتمع السلمي ستدخل المشاورات التي بادرت بها انطلاقا من مطلب رئاسيات مسبق. ولا نقاش على المجالس المنتخبة ولا على مؤسسات الدولة، كل ذلك مطروح للنقاش. الإخوان الآخرين يتحدثون على شغور منصب الرئاسة، وهذه في الحقيقة أطروحات لا تستقيم ولا تنسجم مع الواقع المعيش في البلاد، لأن الشعب الجزائري في 17 فبراير عبر بكل حرية عن رأيه وانتخب رئيس الجمهورية، ورئيس الجمهورية يمارس مهامه بكل سيادة، وبالدليل ما يحدث من نشاطات على المستوى الدولي والجهوي والإقليمي. وبالتالي نحن مع كل مبادرة تخدم المصلحة العليا للوطن والمصلحة العليا للشعب الجزائري، ونتحاور لا إلى أن التنسيقية والانتقال الديمقراطي هذه أطروحات، اختلفت التسميات، هذه أطروحات في الحقيقة كان أقصر طريق عندما تقدمت لا سنة بالأقل بركة. خلق سيب المخيم خلق. شوف النية إذا كانت هناك نية عندما تم تقديم مشروع إعادة تنقيح الدستور. طيب هذه نقطة سنعود إليها سيد صادق، يعني في إطار المبادرات، وأنت تحدثت سيد صادق عن عديد المبادرات. يحضر معنا السيد يوسف حميدي رئيس الحزب الوطني الجزائري. لديكم مبادرة سميتموها مبادرة المصالحة والتوافق الوطني، في وقت يعني الكثيرون يتحدثون عن مبادرة الإجماع الوطني والسياسي للأففاس، وظهر مشروع حركة المجتمع السلمي. كيف تتفاعلون السيد يوسف أو حميدي يوسف عن هذه المبادرة، مبادرة المصالحة والتوافق، في ظل كل هذه التجاذبات السياسية؟ نعم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أولا نشكركم على الدعوة حتى نلتقي مع وجوه نيرة، ومنها فرصة أننا نتوجه إلى الشعب الجزائري في كل مكان إن شاء الله من خلال هذا المنبر. فيما يخص المبادرة التي أطلقت من إخواننا في حركة مجتمع السلم، أو فيما يخص جبهة القوى الاشتراكية، أو أولا سابقتها لجنة وتنسيقية، احنا نسميها تنسيقية الأحزاب والشخصيات السياسية، حتى لا نقول معارضة، حتى لا ندخل في اتجاه ربما يفرقنا أكثر مما يجمعنا. نحن نظن كما قال الأخ بوقطاي في التحليل الذي تفضل به، لكل حزب ولكل تنظيم سياسي أن يطرح في الساحة السياسية وجهة نظره وأفكاره، وهو حر. التسميات مختلفة، المبادرات متعددة، ونحن لا نشك في أي مبادرة، لأن نظن أننا كلنا نسعى إلى جمع الشمل الجزائري ونسعى إلى الرجوع إلى طاولة الحوار. احنا سميناها مبادرة المصالحة لأن لابد أن نتصالح فيما بيننا ونبتعد على كل ما يفرقنا، وقد قلنا في بيان في مدينة وهران. وبعد المصالحة يكون فيه توافق. هذا لكن هذه المبادرة لم تلقى إقبال ولم تلقى صدى سياسي. نعم. يا سيد يوسف، هو حتى أن هناك من لم يسمع أصلا بهذه المبادرة. نعم، ربما هو لأن احنا نلوم على بعض أجهزة الإعلام الذين رصدناهم ولم يسلطوا الضوء على هذه المبادرة، لأن فيها هذا عملكم في الحزب وليس عمل إعلامي. يعني التسويق لمبادرة سياسية يكون عن طريق القائمين بالاتصال في أحزابكم. أستاذ أمين، احنا اتصلنا، كان فيه قناتكم المحترمة اللي غطت الحدث، وقناة الوطنية اللي غطوا الحدث وتفاعلوا مع الحدث، لكن للأسف عدة وسائل الإعلام لم تتفاعل مع الحدث. احنا نعلم باللي هنا فيه سياسة الكيل بالمكيالين مع الأحزاب السياسية، لكن احنا الأمر لا يضرنا ولا يعني ينقص من عزيمتنا في يعني المضي قدما من أجل فرض الحزب والأحزاب مسعى لإنشاء المصالحة والتوافق الوطني. باش نكمل لك أستاذ أمين،
احنا قلنا المسميات مختلفة لكن الهدف واحد، في هدف وفي شرط واحد لا نختلف عليه، وربما هي الجزائر وهي المصلحة العليا والمصالح العليا للبلاد، استقرار الجزائر، أمن الجزائر، الأمن الغذائي اللي الآن رحنا أصبحنا فيه مهددين بعد انخفاض سعر البترول، الأزمة البترولية. هذا شيء، وإحنا قلنا في البيان لا طرف يحل محل سلطة. نحن لا نضرب فيما يخص شرعية المؤسسات، ومن خلال هذا المنبر نقولوا باللي ربما احنا ما نشاطرش الفكرة فيما يخص يعني تسبيق رئاسية مسبقة. نظن كاين فيه مؤسسة مستقرة، شروط مسبقة يعني ترفضونها في توافق عليها دولي، ما يسمح لناش احنا يعني كأحزاب سياسية محلية على مستوى الجزائري أننا نطعن، رغم عندنا قراءات سياسية خاصة بنا، ونظن المنابر اللي سبقتنا كانت قراءات، لكن الشيء الأول الآن اللي يخلينا باش نمر لمرحلة البناء والاستقرار وجمع الشمل، هي لابد أن يجلس الجميع على طاولة الحوار. On précise dans ce débat لابد على السلطة فتح قنوات الحوار وجمع جميع، يعني ما نقولوش فراغ سياسيين، متنافسين سياسيين. احنا ما فيناش نشوف التنوع يعني في هذا المنبر، لكن احنا متنافسين فقط. بما انك تحدثت عن الحوار سيد يوسف حميدي، اعود الى سيد ناصر حمدادوش. ربما كلمة الحيلة التي استعملها صادق بوقطاية قبل قليل دفعتني إلى طرح سؤال مهم جدا يتعلق بالبحث عن التموقع مجددا إلى جانب السلطة، خاصة أن الأففاس يقول البعض أنه أخذ مكان حركة مجتمع السلم باعتباره حزبا معارضا يتنقل بين المعارضة والموالاة. هل هذا فعلا دار في نقاشاتكم داخل حركة مجتمع السلم؟ هل هو بحث عن إعادة تموقع حركة مجتمع السلم والبحث عن المصلحة الخاصة بالحزب قبل المصلحة التي تتفقون فيها داخل التنسيقية؟ طيب، الأففاس يذكر جيدا بأنه شارك في ندوة مزافرون في 10 جوان 2014، ويعلم جيدا بأن كل المشاركين في تلك الندوة مجمعون على الحل التوافقي التفاوضي بين السلطة والمعارضة، بمعنى لا إقصاء لأي طرف في حل الأزمة السياسية، ولكنه انشق على تلك المبادرة وأخذ زمام مبادرة فردية منه. نحن بالنسبة إلينا انطلت نوع من التهمة للمعارضة بأنها إقصائية وأنها تهميشية وأنها ضد الحوار وأنها تغلق كل الأبواب أمام الآخر. نحن بالنسبة إلينا احنا منذ البداية ونحن جميعا مع الحوار ومع التواصل ومع التوافق ومع المناقشة الجادة لتشخيص الأزمة والخروج منها. نحن بالنسبة إلينا ليس لأن هذا تموقع. نحن عندما نتحدث على هذه المشاورات سنتحدث بمضمون أرضية الانتقال الديمقراطي، بمضمون أرضية مزافرون، وهي ليست بديلا عن الحوار الجماعي الموحد مع السلطة في المستقبل. لأن حتى تنسيقية الحرية والانتقال الديمقراطي ولا هيئة التنسيق والتشاور هي كذلك مقتنعة وكل مكوناتها مقتنعة بالحوار مع السلطة في النهاية. الفرق بيننا وبين الأففاس أن الأففاس يريد ندوة وطنية نذهب إليها فرادى، نذهب بها فرادى، وبالتالي نكون ضعاف أمام هذه السلطة التي تريد أن تجرنا إلى مشاريعها إلى أجنداتها وتفرض منطقها على الجميع. ولكن الفرق بيننا وبين الأففاس أن نحن نريد أن نذهب إلى الحوار مع السلطة مجتمعين بأرضية توافقية تجنب البلاد في المستقبل، ليس بشروط مسبقة. الأحزاب الموالاة هي التي تضع الشروط المسبقة. عندما تقول لي عندما تشترط أحزاب الموالاة بأن شرعية المؤسسات خط أحمر ولا نقاش منه، السؤال فيما تتمثل الأزمة إذن؟ عندما تعترف السلطة وأحزابها تعترف بما تسمى بمبادرة الأففاس، هذا إقرار بوجود أزمة. لكن عندما تقول بأنه هناك خطوط حمراء لا يمكن النقاش فيها، ففيما نناقش إذن؟ ما هي الأزمة الحقيقية التي نتحدث عنها ويمكن الذهاب إلى التوافق على الحل؟ سيد عبد الناصر حمدادوش، إذا كانت هذه التهمة التي تتحدثون عنها بإقصاء الآخرين في لقاءاتكم في التنسيقية أو في ندوة مزافرون السابقة، لماذا لم تتحرك حركة مجتمع السلم إلا بعدما وافق حزب جبهة التحرير الوطني على مبادرة الإجماع، حضور ندوة الإجماع الوطني والسياسي؟ لا، هذه موافقة هذه أصبحت مبادرة الأفلان وليس مبادرة الأففاس.
لأن الأفافاس أصلا ليس لديه أرضية، عنده ورقة بيضاء. هذه الورقة البيضاء كتب عليها وملأها الأفلام باشتراطاته، وبالتالي هذه ليست مبادرة جادة وحقيقية ويمكن أن تلبي طموحات المعارضة. هذا السن تاعهم ديما لا فلان. لا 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 اسمح لي، ما والله لا فلان لا فلان حزب كبير تحب تكرهه الحزب الكبير. معليش الحليف السابق يا خويا، راكم من 62 وانتم حاكمين وصلتونا من 62 وانتم حاكمين وصلتونا الى هذا المستوى المتردي من الأزمة. سيد عبد الناصر، انت عندما تقر بوجود أزمة انتم تتحملون المسؤولية تاع الأزمة من 62 الى شوف المشكل نتاع الاخوان، اولا لا توجد ازمة، لا توجد أزمة سياسية في الجزائر. أين الأزمة السياسية؟ رئيس الجمهورية منتخب من الشعب الجزائري، مجالس منتخبة، مؤسسات دولة قائمة، برلمان بغرفته يؤدي دوره. أين هي الأزمة؟ الأزمة السياسية موجودة إلا في مخ الإخوان، وطرحين شروط غير منطقية وهي مرفوضة من الرأي العام أولا، لأن الرأي العام شارك في انتخابات 2014-17 أفريل، في الوقت اللي هادو قاعدوا في منازلهم ويطالبون الشعب الجزائري بمقاطعة الانتخابات، وأخذوا درس أن الشعب الجزائري لم يستمع إليهم وذهب وانتخب الرئيس عبد العزيز بوتفليقة في انتخابات حضرتها على المستوى الدولي، الأحزاب تراقب ونجح وهو رئيس الجمهورية. طالبين شغور المنصب نتاع الرئاسة في 2019 يتفضل ويستعد. طيب لا نتحدث الآن عن المشكل الشرعي. سيد عبد الناصر لا توجد هناك الآن سيد بالمخي عبد الناصر حمدادوش تطرق السيد بالمخي سيد عبد الناصر حمدادوش قبل قليل تحدث عن مبادرة تخص حركة المجتمع السلمي. لا توجد مبادرة يا أخي أمين، مشروع سياسي نسميه إعلان. المشروع السياسي هو لأرضية مازافرون. سيد عبد الناصر هي مجرد اتصالات ومشاورات، ليس بديل عن أي مبادرة موجودة. لا تهم التسمية بقدر ما يهم المضمون. مبادرة مازافرون على أنه كأنها مبادرة حزبية. سيد عبد الناصر معذرة سأقطعك. سيد بديلة. يا ولدي مازافرون انقسموا، راح جناح التحول الديمقراطي وجناح التنسيقية مانيش عارف لي كذا. إذا منذ البداية لم تنقسم هذه عقدة السلطة. عندما تتعاقد أكبر عقدة تعاني منها السلطة الآن هو توحد هذه المعارضة، ولذلك تتآمر عليها بهذه المشاريع عن طريق وكالائها لتفريق المعارضة. هذا مكسب سياسي كبير للبلاد. من فضلكم سيد عبد الناصر سيد بوقطايا سأوجه سؤالين. سيد بالمخي الآن طيلة هذه المدة يعني منذ ندوة مازافرون وكانت التنسيقية تتحدث عن استقواء المعارضة إن صح التعبير على السلطة بجمع كل المتناقضات وجمع كل الحساسيات، وبمجرد إعلان حركة مجتمع السلم هذا المشروع مشروع التشاور أو خطة للتحاور مع السلطة، خطة للتحاور مع السلطة، وكأن هذه التنسيقية كانت تتكلم في فراغ إن صح التعبير ولم يكن لديها مشروع سياسي. شكرا سي أمين. تفضل سيدي. شكرا. احنا الحوار مع السلطة ومع جميع الأطراف مطروح ضمن الوثيقة، وثيقة مازافران. إذا احنا نؤمن بالحوار للنخاع بشروط تعزيزية للنخاع. إذا وهو ما يؤدي لن يكون هناك الحوار. سي صادق من فضلك خلينا نطرح القضية. لا باش نطري لك النقاش. لا قاعد يدير الشروط. شوفوا اللي قاعدين تديروها. سيد عبد الناصر معذرة حتى يكمل سيد المخي فكرته. انتخابات مسبقة. هذا ليس شرطا، هذا مطلب شرعي ومن حقنا في فعلنا السياسي ما تكونش على روحها، لكن لابد ان ننبه الى ان هناك فراغ مؤسساتي. على هذا الكلام في بعد مداخلة سيد بالمخي. تفضل سيد. من فضلكم يا اخوان نحترموا يعني القضية في تقديري في مجملها هي قضية فكرية، لأن كاين إسقاطات خطيرة وخطيرة جدا، والأفضل أننا نفتح الحوار فيما بيننا، والوثيقة تنص على ذلك بين السلطة بين الأحزاب باش نلقاو الخطوط المشتركة اللي نقدر نتفق عليها. لأن بالمناسبة فيه مغالطات خطيرة وخطيرة جدا. المجتمع الجزائري في انسداد والناس تتكلم على الاستقرار، فيه فشل لسياسات متعاقبة في جميع المستويات. درك نتكلموا هنا، درك نجيبوا 5 ساعات ما نوفيوش ب1% من الموضوع. فيه بصيغة أخرى فيه أيضا استبداد. الشعب ينادي كل يوم، كاين مظاهرات كل يوم، كاين حركات اجتماعية، ولكن شكون اللي يجاوب؟ شكون اللي يجاوب؟ أول تنظيم في المشهد السياسي ونعقب على سي بوقطايا. يا أخي الكريم،
حنا مازلنا ما وصلناش للديمقراطيه، باش التصنيف هذا راه غلط. نروح نديروا الاليات نتاع الديمقراطيه ونتاع ممارسه واحترام الصندوق واحترام راي المواطن، ثم نذهب الى التصنيف. ما كانش فيه صندوق ولا سي بوقطاي، احنا تاريخ نعرفوه ما نذكروش. نعرفوه، عايشين الانتخابات اللي مرت كل صندوق، وانت كحزب عندك حق ترشح وتراقب وتفرز وتحضر الفرز وتدي المحضر، وهذه تمت في الانتخابات بطريقه ديمقراطيه شفافيه تحت مراقبه الاحزاب. انتخابات التشريعيه تاع 2012 انا خلينا السلطه ما تعطيكش السلطه يعطيها الشعب عن طريق الانتخابات السريه والمباشره يعبر فيها الشعب الجزائري. خلينا نحترموا المواطن والمشاهد من فضلك. انا باش ما تغلطوش انت رايح تغلط المواطن وما نخليكش تغلطوا. سي لمين مالكش وصيه. تفضل. لا سيد الناصر خليه يتكلم. شفت حصتك في المداخله في صدق بوقطايا. انا كنت عضو، لك الحق في الرد يعني فيما بعد. كنت عضو اللجنه الوطنيه لمراقبه الانتخابات 2012 التشريعيه. التقرير اللي مشى للقاضي الاول للبلاد رئيس الجمهوريه، الخلاصه نتاعو تاع التقرير هذا، الانتخابات التشريعيه فهي مزوره، اللي مضى 12 واحد في اللجنه، فهي مزوره مره اخرى. لماذا لا تقول 12 شخص اللي مضاوا التقرير والاخرين رفضوا يمضوه؟ 44 امضى تاعنا فلان مضى معنا في الوثيقه. بس سيبوك طيب شويه. الوثيقه النهائيه لم تمضى من الهيئه المكلفه السياسيه بالاشراف على الانتخابات، لم تمضى. يشير ليه سيبوك طايره وغلط، وحنا ننادي بشفافيه باليات لتضمن الشفافيه. الناس كل غلطه وانتم على حقيقه. اللي دا صح عليه، وهذه من الامور ان الشعب مش محترم. احنا والله ما نخاف من الشعب. روحوا له شوف، فتح الحوار يعني واقع الحال الان، يعني ازمه ان صح التعبير ازمه سياسيه. فتح الحوار. احنا كي نروحوا للشعب الجزائري كيقول في عندنا ثقه في الشعب ونقولوا له في خطوط حمراء ونستنوا النتيجه. اذا اعطانا الثقه الشعب نرحب بها، بالرغم انها مسؤوليه صعبه وصعبه جدا. سيد يوسف كان ربما كان في الانتخابات التشريعيه سنه 2012 لديه يعني شهاده في هذا الاطار، قد يكون اضافه في هذا النقاش. السيد عبد الناصر معذره، الكلمه لسيد يوسف. انا اولا نطلب من الاخوه احترام النقاش، ولكل له وقته وحصته يعني في التدخل حتى يكون النقاش يعني جد ثري. واحنا نظن نتعلم من الاساتذه. نحن فقط يعني ملاحظه سيدي يوسف حميدي، هو نقاش مفتوح يعني. نعم. لكل الحق في التعقيب وافراغ النقاش، وليس نقاشا بالتوقيت بالتساوي. لا لك الحق في التعبير عن رايك في المساحه الزمنيه المخصصه لك سيدي يوسف حميدي، حتى ما نتضاربش يعني في الافكار، ونخلي المواطن يستغل كل تدخل، لاننا نستفيد من سي بوقطايا وسي اخي عبد الناصر والحاج، نستفادوا ماذا من المواطن. تفضل سيدي يوسف حميدي. احنا اللي قلت نظن المبادره سميناها المصالحه. اولا احنا في ظرف، الجزائر تعيش في ظرف لابد اننا نبتعد على امور كثيره تفرقنا، ونجتمع الى امور تجمع كل الفرقاء والمتنافسين السياسيين، وحنا نبقى نلح على هذا الخط. لان نظن ما كانش واحد جزائري يزايد في جزائريته على غيره او في وطنيته على غيره. نظن قراءة فيما يخص يوجد أزمة في الجزائر، لا يوجد أزمة، يعني كل حزب سياسي له قراءته، وكل حزب معروف القراءة تاعو. احنا الجزائر تعيش، هي سمينا احنا أزمة مصداقية بين السلطة والمواطن. المصداقية هذه التي فقدت بين السلطة والمواطن يتخبط فيها المواطن على مستوى محلي، واحنا يعني نشهد المشهد السياسي في كل مكان وفي كل بلدية وفي كل ولاية فيه يعني تظاهرات وخروج إلى الشارع. للأسف هذا المسؤول ماهوش مسؤول عليه جبهة التحرير وحدها، ولا يعني كل ربما الأحزاب اللي شاركت في السلطة والحل الآن في السلطة، حنا ما نجمعش كلهم لكن معظمهم ربما خلاو المواطن وصلوا واحد الفكرة أنه باش يجيب حقه يلقى له يتمرد. وحنا قلنا باش إنسان يعني الحكمة في الحكم هي المصداقية ما بين السلطة والمواطن. علاه علمنا المواطن، عطينا غرسنا له في فكرة في باله باش يدي هذا الكاس تاع الماء يليق له يخرج في الطريق ويحرق يعني البناوات تاع السيارات ويدير حواجز يمنع الطريق يقطع الطريق، يعني حتى المواطن نوصلوه يخرج على القانون. وربما ذاك الطريق اللي يقطعوا فيه انسان مريض رايح المستشفى ولا حامل رايحه توضع الحمل تاعها، يعني هو يولي طرف في ربما في جريمه. احنا رانا نقولوا فتح قنوات الحوار، لابد الان على السلطه ان تدرك هذا الموقف
وهي اللي تفتح قنوات الحوار، وهي اللي تنظم هذا اللقاء الوطني، مش الافافاس. نحن لا نشكك في مبادره جبهه التنقيه والاشتراكيه، وهم مشكورين على المبادره، والاخوه في حماس مشكورين على المبادره والتنسيقيه كذلك. لكن على السلطه، لان المفاتيح ماهيش في يدنا احنا كاحزاب. نحن شريك، تحب السلطه او لا تحب، نحن شريك واطراف سياسيه في هذه المعادله السياسيه، نتكامل. وربما الحمل اللي يحملوه الاحزاب السياسيه ما تقدرش تحمل السلطه بموافقه كدوله، يحملوه بعض الاحزاب السياسيه للدفاع على امور كثيره فيما يخص القوى الاقليميه اللي راهي تفرض في ظروف على الجزائر فيما يخص التهديد في الاقتصاد. هل ستشاركون في هذه المشاورات التي سيقودها أو ستقودها حركة نحن لا نرفض، وفي نفس الوقت تشاركون في مبادرة الأفافاس؟ هذو كلهم جزائريين، من ضمن أخي جزائري وسي بوقطي جزائري. نحن كل دعوة ندعى إليها لتبني الجزائر وتخلينا في الاستقرار نرحب بها. ربما نختلف في أفكارنا، لكن ما مصير المبادرة التي يعني بادرنا بها؟ نحن نتواصل مع الأحزاب. إذا كانت هذه المبادرة تاعنا تجيب الخير للجزائر مرحبا بها ونتمنى لها تتوفق. إذا كانت ما تجيبش الخير للجزائر إن شاء الله ما نكونوش موفقين. احنا هذا هو الطرح تاعنا. سيد عبد الناصر حمددوش، كيف ستقنعون حزب جبهة القوى الاشتراكية بالمشاركة في هذه المشاورات التي تتحدثون عنها الآن، التي ترفضون تسميتها مشروعا سياسيا أو مبادرة، وأنتم الذين رفضتم دعوة الأفافاس للجلوس على ندوة الإجماع السياسي الوطني؟ هذه مغالطة. نذكر للتاريخ بأن الأفافاس هو الذي كان يقاطعنا ولا يجتمع معنا ويغلق باب الحوار معنا. في مبادرة ميثاق الإصلاح السياسي قبل الرئاسيات كان يرفض اللقاء معنا. في المبادرة التي طرحناها قبل الرئاسيات السابقة هو الذي كان يرفض. في مبادرته هذه التي يقول عنها مبادرة، مع أننا مقتنعون والعالم كله يدرك يعلم جيد وهم يعترفون بأنها ليست مبادرة وإنما عبارة عن ورقة بيضاء، والتقينا بهم في المقر الوطني للحركة وقلنا لا جديد فيها، لأنه فعلا لا جديد فيها. إذا كان يقول الجديد هو تنظيم حوار بين المعارضة والسلطة، نحن نقوم بهذا الشيء وقمنا به قبل الرئاسيات. قبله لا يعطينا درسا في هذه المسألة، ولذلك هو الذي يرفض الحوار والتواصل مع المعارضة. الآن أصبح الأفافاس أقرب إلى السلطة منه إلى المعارضة. كما كانت هو الذي خرج عن السلم في السابق وهي تسعى إلى ذلك الآن. ولذلك نحن إذا رفض التواصل معنا، ليست هذه المرة الأولى التي يرفض التواصل معنا والحوار معنا واللقاء بنا، ليس هذه المرة الأولى. ولذلك سلوك طبيعي. وبالمناسبة كل حزب لديه هو سيد في قراره في من يلتقي وفي الأفكار والمبادرات التي يطرحها، ولذلك سوف لن نكون منزعجين من أي واحد ممكن لا يتواصل معنا أو ما إلى ذلك. فلذلك نحن ما أردناه هو تحريك الساحة السياسية بأن الأزمة تعقدت. الأزمة حقيقية في البلاد، هي أزمة مشروعية الحكم، الأزمة هي مصداقية السلطة، الأزمة هي 12,000 احتجاج في 2014 بإحصائيات السلطة. الأزمة هو هذا الانسداد السياسي، وأوله وعلى سبيل المثال، مع أننا ليس مقتنعين بمبررات التعديل الدستوري، السلطة ليست جادة في التعديل الدستوري. هاو من جوان 2014 أكثر من نصف سنة حتى الأحزاب التي شاركت في مشاورات أيحيى لم ترى النور، مقترحاتها لم ترى النور. الاحتجاجات اليومية والمطالب المتصاعدة والمتنامية وعدم الاستقرار الاجتماعي والذي تكرسه السياسات الفاشلة لهذه الحكومة الآن. أزمة الغاز الصخري، اسمح لي، أزمة الغاز الصخري، السلطة هي التي ترفض الحوار مع المحتجين. أكثر من شهر من المسيرات والإضرابات والاحتجاجات والتي وصلت إلى ما يسمى بالعصيان المدني، عندما شلت المؤسسات والسلطة تصم آذانها في الاستجابة للإرادة الشعبية. هم يقولون أن الشعب هو السيد والشعب هو الذي يمنح الإرادة. اسمعوا لهؤلاء المواطنين. تيجي تعالج الكونسير، تعالجوا بخلاف آخر. أنت الآن لما تعلن التقسيم الإداري فتحت جبهة أخرى لاحتجاجات غير متناهية للعديد من المناطق في عديد من الولايات. إذن السلطة هي التي تمثل الخطر الحقيقي على البلاد وعلى الوحدة الوطنية وعلى الاستقرار الاجتماعي، لأنه كما قال الأستاذ هي التي تدفع المواطن إلى الشارع ليفتك مطالبه. إذن كيف تقول لي أنه لا توجد هناك أزمة؟ هذا الكلام الرئيس لا يستطيع أن يتواصل مع الشعب.
ناصر ولا معذرة فقط يخاطب يعني الشعب. هذا الكلام الذي الرئيس لا يصدر يستطيع أن يلتقي بأطراف حركة داخلية مجتمع داخل السلم. ويلتقي بدبلوماسيين وشخصيات خارجية، لا يستطيع أن طيب. نحن سنطالب بلقاء الرئيس، وإذا كان فعلا هو رئيس لكل الجزائريين لابد أن يستجيب للطبقة السياسية ويسمع للجميع. فضلكم سيد عبد الناصر، قول لي برك سيد عبد الناصر من فضلكم، يعني هذا الكلام الذي تتحدثون عنه أو تتحدثون به الآن وهذا الخطاب الذي يصدر عن حركة مجتمع السلم لا ينم عن حركة ستقود مشاورات مع السلطة. نحن لا نقودها بمفردنا، نحن مع إخواننا في مبادرة جماعية، وسوف لن نشد على الأرضية التي سنذهب بها. حتى لا نوقف هذه الحصة من فضلكم سيد عبد الناصر، احترم توزيع الأدوار على المتدخلين في هذه الحصة. خطابك التحريضي هذا، شوف المشكلة ليس تحريضية، السلطة هي التي تمارس تحريض عمليا. خليني ما تنجمش تقاطعني لأن ما تقدرش عليه. ما تتهمناش، خليني نتكلم رايي وجاوبني. ما تستهمناش، خليني نجاوبك بالدليل والحجة. التهمة موجودة عندك، نجاوبك بالدليل والحجة. تفضل. وهذا الكلام الخطاب هذا شغل حاجه فارغه وتقربها هكذاك ما تجيب لك حتى نتيجه. شوف الاخوان المشكله، انا نجاوبك على الاصلاح السياسي، وخلينا كما قال الاستاذ نتكلموا بهدوء حتى الراي العام اللي شاهدنا الان يشوف الحقيقه وين. اولا الخطاب التحريضي هذا كل معركه انتخابات هؤلاء الاخوان يدخلون فيه. وانا اعود بك الى الماضي. هذو راحوا الى تركيا وراحوا المرسي في مصر وراحوا البنكيران في المغرب. فوت هذه النقطة وراحوا للغنوشي. تبع خليني نتكلم. ما تقاطعنيش. من فضلك سيد عبد الناصر رجاء حتى لا اضطر. شوف راحوا وفد كبير وخلاص قالوا لهم خلاص جت الفرصة لكم الانتخابات القادمة تدخلوا. جاوا للانتخابات بخطاب تحريضي كل ما في البلد غير صالح، والبلد في خطر، والبلد فاسده، والبلد ما تصلحش، والبلد كذا، وكانهم رايحين يجيبوا شعب اخر وبلد اخر يحكموا فيه. الشعب الجزائري رفضهم لانه يرفض الخطاب التحريضي والتهويلي وكذا. نعود للاصلاحات السياسيه. نحن نتذكر جميعا في افريل تقريبا 2011 رئيس الجمهوريه اعلن اصلاحات سياسيه وقدم العديد من الملفات الى البرلمان بغرفتيه، وتم النقاش وفاتت هذه الملفات. من بعد داروا لجنة لاستقبال كل الأحزاب والشخصيات وخرجوا داروا تصريحات قالوا تمام اللجنة مليحة واستقبلتنا وسمعتنا وكذا. في نهاية المطاف الرئيس في انتخابات 2014 في برنامجه الحملة الانتخابية قال ستكون أول عملية هو الإصلاح السياسي يبدأ من الدستور باش نحدوا طبيعة النظام السياسي، هل هو رئاسي شبه رئاسي برلماني شبه برلماني، مؤسسات فصل السلطات، حقوق الإنسان، حريات الأفراد والجماعات، حرية الإعلام، العدالة مستقلة. هذا هو الإصلاح السياسي اقترحها رئيس الجمهورية في وثيقة حولها لكل الأحزاب والشخصيات مرفقة برسالة قال كل المواد الموجودة في هذه الوثيقة قابلة للحذف والتغيير والإضافة، وطلب من الناس يشاركوا. الإخوان قال لك ما نشاركوش، لا لازم السلطة تحاور معنا. السلطة أعطتك الدستور، أروح نديروا الدستور واعطي رايك. أنا تمنيت كي اجتمعوا في مصافرة كانوا يناقشوا مع بعض ويقدموا وثيقة جماعية قال هاي اقتراحاتنا احنا، لكن كل واحد قافله واحده وكل واحد يعينه على بير ورفضوا. كيف يمكن الان الاطروحات اللي عاملينها الاخوان كما قال الاستاذ احنا الحوار مع احنا الجزائريين ولازم نحاول وتجمعنا قواسم مشتركه يعني لمصلحه البلد. اذا نحن في حزب جبهه التحرير الوطني منذ البدايه اقترحنا ارائنا في الدستور وطلبنا نقطه في الدستور، قلنا لابد من وضع ماده تحدد دور المعارضه وحمايه المعارضه وعدم حل اي حزب من الاحزاب الا عن طريق العداله، وقلنا لازم المعارضه تشارك، وقلنا مستعدين نتحاور مع كل الناس، ولكن الاخوان رفضوا. يبقى الخطاب هذا خطاب ما يجيبش. الان الشعب الجزائري واعي، وعندك الناس متخرجين من الجامعات متعلمين متكونين عارفين واش معناها الاطروحات من هنا وهناك. سؤالي للسيد بالمخي. سيد بالمخي، اخر لقاء لهيئه التشاور كانت فيه دعوه الى الخروج او تهديد الى الخروج بالشارع الى الشارع، في نفس الوقت حركه مجتمع السلم تتحدث عن حوار وتشاور مع السلطه. كيف يعني تتحاورون من جهه وتهددون بالخروج الى الشارع من جهه اخرى؟ شكرا سي لامين. قبل هذا سي لامين سي لامين الشعب باش ما يبردوش الناس. كنت نتكلم معك قلت ردوا باك تخرجوا بالشتاء. الشعب الجزائري 5 درجات. في اخواننا في عين صالح دخلوا في الاعتصامات نتاعهم في الشهر الثاني رغم البروده القاسيه نتاع بهم بولادهم بسام في الجنوب. اذا الشعب الجزائري ما يخافش.
فرنسا ما خافهاش، خلي خرجت سكان عين صالح خرجة عفوية وليست بدعوة من حزب سياسي أو الخروج للشارع الآن من الأطروحات نتاعهم خرجوا الآن الخروج للشارع الآن أصبح هو اللغة الوحيدة، مش يعني الفوضى، حابين نديروا الفوضى في اللغة الوحيدة التي تفهمها هذه الأحزاب اللي حابة تدي السلطة التي تفكر في الفوضى في الشارع الجزائري. رجاء سيد بالمخي يرد على السؤال. إذن هي اللغة الوحيدة التي تفهمها السلطة، هذه للأسف. إذن بلغة أخرى وبخلاصة أن السلطة فقدت الشرعية نتاعها. هذا بها بالتوابع نتاعها والمخرجات نتاعها. الامر الاخر لكن لغه الاحتجاج في كبرى الدول الديمقراطيه هي ظاهره صحيه سيد بالمخي، وليس عباره عن سحب الشرعي. الاحتقان لا يعني او الاستقرار لا يعني الاحتقان، والاحتقان لا يعني الاستقرار. هو الديمقراطيه مظاهرات منظمه، هو حاب يدير الفوضى في الشارع. الان قال لك البلد ما تعرف الا الفوضى باش يدي حقه. الآن نعم سيد الإخوان اللي يتكلموا على الاستقرار يديروا في مغالطة خطيرة وخطيرة جدا. المجتمع راهو يئن تحت وطأة الفساد والاستبداد والفشل. يفهموا يا إخوان، يفهموا، ما نكلمش مع سي بوقطاي، نتكلم مع أصحاب القرار السلطة. افهموا أن الشعب الجزائري راهو في وضعية نفسية، الأمراض اللي راهي الهيبرتونسيون، الديابات، هذا كل راهم ناجين على ضغط نفسي وسياسي، والشعب الجزائري تعيس يعني بصراحة. سي بوقطاي دار واحد المغالطة أيضا، وأنا آسف. وانا اسف الافكار نتاع الايديولوجيات التي جئتم بها درتوا لنا التسعينات، وهذا السبب اللي خلى الطنسيون والسكر والدم ضغط الجزائري. انا اسف. دع سيد بالمخي يكمل الفكره. سيد بوقطاية معذره، دع سيد بالمخي يكمل الفكره وسأعود اليك النقاش. مرة لازم ان الخروج للخارج من حق الجميع، جميع الاحزاب، والاخطر من ذلك هم اللي يحرموا على غيرهم ما ماشيين فيه. انت رحت في الأممية مش رحت كحزب باش تدير تعاون مع الاحزاب. الأممية الاشتراكية وتروح المرسي في مصر، وتروح بن كيران في تونس في المغرب، والغنوشي في تونس. موش اليهود برك، الصهاينة هما راهم منضويين تحت لواءها، ويجي المؤامرة من طرف ما تخلينيش نقول الكلام اللي نكشفوا البازقة على بعضنا. ما تفضل. احنا نتعاملوا مع إسرائيل، لا عندك حاجة. احنا مواقفنا واضحه ضد اسرائيل وعملاء اسرائيل. فيما يخص الففاس، وعملاء اسرائيل راحوا الحمد لله من مصر ومن اولا نتمنى الشفاء العاجل. لا يمكن نتكلم على الففاس بدون ما نتكلم على سيد احمد شفاه الله. اذا نتمنى له الشفاء العاجل ويرجع لبلده. هذا انسان مجاهد، انسان من الرعي الاول. اذا هذا يعني الاعتراف بفضل الرجال. لكن كلغة سيد بالمخي، كلغة دعوة إلى الخروج إلى الشارع في وقت يعني بعض الأطراف تتحدث عن الحوار، عن الهدوء، عن لغة الجلوس إلى طاولة واحدة من أجل التلاقح في الأفكار وتبادل التصورات للخروج من وضع سمي بوضع متأزم، خاصة وأن الجزائر وضعها الاقتصادي ووضعها الأمني على المحيط. الخروج للشارع هو حق دستوري يمارسوا المواطن كما يمارسوا الحزب المواطن في اطار القانون، منظم في اطار القانون. مش تحريضي. لا مش تحريضي. خطاباتكم كل تحريضيه. بالتالي راكم تمنعوا في لا، خطاباتكم وبياناتكم كلها تحريض. انا قريت البيان اللي درتوه. لكن هذا الشارع رافضين الدستور ورافضين كذا ورافضين كذا ورافضين اللقاء مع السلطه، هذا الشارع وتطلبوا الشارع تريد الشارع ما يسمعكمش الفوضى. الشارع الذي تتحدث عنه المعارضه او كل الاحزاب السياسيه رفض استقبال الساسه ورفض استقبال الاحزاب السياسيه في كثير من المرات او التحدث اليه. يعني كيف سيستجيب الى هذه المبادره؟ فقط يعني لا اللي راحوا اللي راحوا بعض رؤساء الأحزاب قالوا لهم ان ايادي خارجيه هي اللي تتحرك فيكم. السيد يوسف حميدي لا تقول راحوا جبهه تحرير اخذنا قرار ورحنا للجنوب كامل والتقينا بمختلف فئات الاجتماعيه وتجاوب كبير، ورحنا مش نقول لازم يكون الغاز الصخري، رحنا لكي نقول للرأي العام الوطني هذه بعض الأطراف التي تسعى إلى خلق الفوضى والبلبلة في الشارع الجزائري أرفضها ومرفوضين. قلت لهم ايادي اجنبيه اللي تسير فيكم
ما هذه الأخلاق السياسية؟ يا ودي انا ابليس. سيد يوسف حميدي، السؤال الذي سأوجهه إليك الآن، هناك من يستثمر في الشارع ربما بعد إخفاقات سياسية، وهناك من بدأ من الشارع كمبادرة الأفافاس من أجل تحقيق إجماع وطني وسياسي. أنتم مبادرة الإصلاح المصالحة التي سميتوها وتوافق الوطني، هل فكرت في الشارع؟ هل ستضع الشارع كورقة ضغط على السلطة وعلى الأحزاب السياسية كما تفعل الآن هذه التنسيقية المشكلة من أحزاب؟ نعم، نشكرك على السؤال هذا المهم. أولا نحن ونظن كل الأطراف السياسية وخاصة الشعب الجزائري، والجزائر بحاجة إلى خطاب جامع. وإحنا قلنا بالمبادرة، قلنا المصالحة أولا لابد أن نتصالح فيما بيننا ونذهب إلى الإجماع. إذا كنا نسعى إلى الإجماع لابد أننا نتجنب كل الخطابات السياسية اللي تخلينا نتفرقوا. نحن نرفض جملة وتفصيلا الخروج إلى الشارع، لأن الحزب الوطني الجزائري منذ إنشاؤه قال في عدة تدخلات: إذا خير الحزب بين الجزائر والحزب لاختار الجزائر قبل الحزب. وهذه يعني الطرح اديناه من المجاهد الكبير رحمه الله السيد عميرات، الذي قال: إذا خيرت بين الديمقراطية والجزائر لاخترت الجزائر قبل الديمقراطية. ونحن تعلمنا من هؤلاء الأساتذة. لكن لا معليش إذا تسمح لي أستاذي، ربما في هذه النقطة نختلف، لكن ما يش اختلاف دائم. احنا نقولوا هذا ما يعنيش أننا نهلل للسلطة، هذا لا يعني أننا نهلل. احنا نقول للسلطة: آن الأوان أن تتدارك الأوضاع، كفى نوم، لأن الجزائر حقيقة في أزمة. نحن لا نكون فتيلا للفتنة أبدا، وأتمنى أن لا يكون أي حزب فتيل في الفتنة في الجزائر، لأن نظن الأمر ما يسمحش. ونحن لا نلعب على ورقة الاستقرار أو الأمن، لكن ننبه. ونبهنا في أفريل، في التشريعيات في أفريل 2012 في الانتخابات التشريعية في ورقلة، وقلنا آنذاك والأدلة موجودة على النت، قلنا: شباب الجنوب قنبلة موقوتة، آن الأول على السلطة أن تتدارك هذه الأزمة الموجودة في الجنوب لفتح فرص عمل لشباب الجنوب، فتح فرص للاستثمار في الجنوب، إعطاء يعني النفقات تكون نفقات رشيدة، والاهتمام بالجنوب الكبير. إذن لابد أن نستفيد من الأخطاء يعني اللي كانت في السابق ونتدارك المستقبل. ولا بد أننا نرجع إلى طاولة الحوار، لأن هذا هو الأمر الذي يجمعنا ويبعدنا على كل ما يفرق. وربما احنا ماذا بنا نوصلوا النتيجة اللي وصلها الأشقاء في تونس. يعني شيء جميل، يعني انتقال حقيقي في التنافس على السلطة. لكن الوضع في تونس ليس كالوضع في الجزائر، هناك اختلاف لكن جذري يمكننا هذا شيء جميع الأصعدة فقط. لكن هذا مش مستحيل باش نوصلوا نلقاو إلى يعني مستوى تاع النقاش والتحاور، وباش نتلاقاو فيما يخدم الجزائر. الدليل على أن تونس هي التي تقتبس من الجزائر زيارة قايد سبسي، أول زيارة له بعد انتخابه رئيس البلاد، جاء إلى الجزائر من أجل أخذ الجزائر كان دائما. سؤال أخير حتى أفتح يعني دقيقة فقط لكل متدخل. الموضوع الذي تكلمتم عنه وهو الخروج الشارع في كل المجالات. سيد بقطاية، وقت البرنامج شارف على الانتهاء. باختصار شديد سيد عبد الناصر، أولا التلويح دائما بموضوع الأمن والاستقرار. قلنا أن النظام السياسي هو أخطر ما يهدد الأمن والاستقرار. الاحتجاجات السلمية والاعتصامات السلمية والمطالب الشعبية هذا حق دستوري في إطار حرية الرأي والتعبير، وهذه لمزية متاع أي واحد. إذا لماذا تتهمون بالتلويح بالشارع؟ عمل منظم وليس تحريضي، وليس الخبط موجود عند السلطة، هي التي باعت البلاد، هي التي جاءت بالشركات الفرنسية للصحراء، هي التي تستعمل الغاز، هي التي تكذب على الشعبية في الغاز الصخري، هي التي تتلقى المساعدات الأمريكية وتنسيق الأمن مع فرنسا، وليس المعارضة أو الأحزاب. هذا أمر طبيعي. احتجاجات ضد الغاز الصخري، احتجاجات ضد الغاز الصخري، هذه قضية وطنية. رجاء من فضلك، أعطيتك دقيقة من أجل أن نختتم هذا البرنامج، وليس من أجل أن نفتح نقاشا آخر سيكون ربما في برامج أخرى. رجاء باختصار. هذه الاحتجاجات على الغاز الصخري هذه قضية وطنية وتهم كل الجزائريين، ولذلك لما دعونا إلى وقفات احتجاجية سلمية قانونية حضارية مثل احتجاجات إخواننا
في عين صالح وغيرها، هذا لا يعتبر مساس بالامن العام ولا يمكن اتهام النوايا في ذلك. شكرا جزيلا لك سيد عبد الناصر حمدوش ممثل حركه مجتمع السلم في هذا النقاش. باختصار شديد سيد صادق. شوف، اولا احنا خطابنا في جبهه التحرير وتنقلنا للجنوب، قلنا ان الجنوب بالرغم من الدوله دارت جهود كبيره في مختلف المجالات والميادين، والجنوب في السبعينات والثمانينات مش كما الان، ولكن قلنا ما زال الجنوب في حاجه الى الاهتمام اكثر، خاصه في مناصب الشغل، في النهضه العمرانيه، في تمكين الناس من الصناعه، في الزراعه، في الفلاحه. شكرا جزيلا ولكن لا ننكر الدوله دارت جهود كبيره في الجنوب. سيد صادق بوقطايه ممثل حزب جبهه التحرير الوطني في هذا النقاش. شكرا جزيلا لك سيد يوسف حميدي. باختصار شديد، يعني في كلمة وجيزة، نحن نقول لابد على السلطة أن تدرك وتتدارك الوضع في فتح حوار حقيقي صادق بين يعني كل أطراف السياسيين، لنخرج يعني الى بر ان شاء الله الامان، اللي باش نبتعد على كل الامور اللي تفرق الجزائر، الفوضى ونتمنى الخير لكل الشعب. شكرا جزيلا لك السيد بالمخي العلاوي ممثل حركه النهضه. باختصار انا اشوف ان الاولويه الان هو بالطريقه الاستعجاليه هو فتح نقاش بين السلطه والمعارضه لتجنب البلد الفوضى والتي تنم عنها كل المؤشرات. وشكرا. شكرا جزيلا لك سيد العلاوي بالمخي ممثل حركة النهضة، وأشكر كل السادة المتدخلين في هذه الحلقة من اتجاهات. مشاهدينا الأفاضل، أشكر كل من ساهم معي في إعداد هذا البرنامج اتجاهات. السلام عليكم.